قوله وأمر أهلك بالصلاة، أهل المرء جاء عن بعض السلف أن المراد بهم هم قرابة المرء، وجاء عن بعضهم أنهم أهل دينه، وجاء عن بعضهم أنهم قومه، ولا تعارض بين ذلك، فإن الأهل يدخلون في الثلاث، وقد يطلق بمعنى عموم على ذاك. ولكن عمر رضي الله عنه في الأثر الذي ذكرت لك في الموطأ نزل هذا الحديث على أمر الأهل، مما يدلنا على أن أولى وأحرى وأهم وأجدر من يؤمر ويحث على الصلاة هم أهل الدار والقرابة، الوالدان والأبناء والزوج والإخوة ونحو ذلك من القرابات. ومن لطيف استدلال الإمام أحمد في كتاب الصلاة على فضل الصلاة في هذه الآية قال إن الله عز وجل أمر محمدا صلى الله عليه وسلم أن يأمر أمته بشرائع الدين، ثم خص أمره بأن يأمرهم بالصلاة لشدة أمرها وأهميتها وعظم شأنها. وأمر أهلك بالصلاة. قول الله عز وجل وأمر أهلك، هذه فيها مسألة أصولية مرت معنا في درس الأصول، وهي التي يسميها العلماء الأمر بالأمر، هل يكون أمرا به أم لا؟ وهذه فيها وجهان مشهوران عند علماء الأصول، والأشهر من القولين أن الأمر بالأمر ليس أمرا به، وإنما يكون داخلا في مطلق الندب والإشارة. إذا عرفت ذلك فإن قول الله عز وجل وأمر أهلك بالصلاة، الأمر بالصلاة يشمل أمورا، يشمل الأمر بالصلاة الواجبة، ويشمل الأمر بالصلاة المندوبة، ويشمل الأمر بالصلاة بجنسها، ويشمل الأمر بالصلاة بأجزائها. إذ من المتقرر في علم الأصول أن الأمر بالشيء أمر بأجزائه وجزئياته، فلما يكون المرء مأمورا بالصلاة فهو مأمور بجزئياتها كالأركان والواجبات. إذا عرفت هذه المقدمات التي ذكرت لك وقررها علماء الأصول، فإن المرء إذا أراد أن يأمر أهله فإنه يأمرهم بالصلوات الواجبة، ويأمرهم أمر حث وندب بالسنن المندوبات، فيدلهم على المندوبات ويبذل الوسائل لصلاتهم وفعلهم هذه الصلوات المشروعة، كما أنه يأمرهم بإقامتها بأركانها، ويحثهم ويدلهم على فعلها بسننها وآدابها، فيبين لأهله سنن الصلوات ويعلمهم آدابها وما يكمل بها الأجر فيها. فإن الناس وإن صلوا صلاة واحدة إلا أن أجورهم في الصلاة مختلفة. فقد جاء في المسند بإسناد صحيح أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال إن المرء لا يصلي وليس له من صلاته إلا نصفها، إلا ثلثها، إلا ربعها، إلا خمسها، إلا سدسها، إلا سبعها، إلا ثمنها، إلا تسعها، إلا عشرها. فبين النبي صلى الله عليه وسلم أن الرجلين قد يصليان، قد اصطفى بجانب بعضيهما، مكث في الصلاة وقتا واحدا، لكن أحدهما يأخذ من الأجر 10 أضعاف الثاني. سبب ذلك أمور 3، أولها الإخلاص لله عز وجل، وثانيها الخشوع في الصلاة، وثالثها معرفة السنن والآداب المشروعة فيها. لذا كانت العبادة من طالب العلم المتعلم أحكام شرع الله عز وجل عبادته أعظم أجرا عند الله عز وجل من غيره، فإنه إذا صف قدميه عرف كيف يصف قدميه، وإذا قبض يديه عرف كيف يقبض يديه. يقبض يديه لا عادة ومحاكاة، وإنما يقبضها امتثالا واستنانا بسيد النبيين صلى الله عليه وسلم. إذا جعل بصره جعله في مسجده أي في موضع سجوده، فكان ذلك سنة لما علمه من خبر في هذا الباب. إذن أيها الموفق، أختم حديثي بأن هذه الآية نزلها صحابة رسول الله صلى الله عليه وسلم على القيام، وهو ظاهر حديث النبي صلى الله عليه وسلم وأمر أهلك بالصلاة واصطبر عليها. فاحرص على أن تأمر أهلك في هذه الأيام بالصلاة الواجبة وهي الأهم، وبالمندوبة كذلك، وأن تبين لهم سننها وآدابها بعد معرفتهم بأركانها وواجباتها. ثم ختم الله عز وجل هذه الآية بقوله واصطبر عليها. الصلاة تحتاج إلى اصطبار. قال أحمد
لقد أمر المسلم بالاصطبار على كل العبادات، وخص الله عز وجل الصلاة بالاصطبار في هذه الآية. قال بعض أهل العلم وهذا من دقيق نكته التي أشار إليها، فالصلاة فيها ثقل على بعض الناس، إما في فعلها وإما في فعل بعض سننها أو أركانها. فبعض الناس قد يحفظ الصلاة لكنه يثقل عليه الخشوع فيها، يثقل عليه التأمل في معاني كلام الله عز وجل حينما يرخي سمعه. وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا، فأنصتوا لا تتشاغلوا عنه ولا تنشغلوا عن إرخاء السمع إليه. ولذلك قيل إن أجر مستمع القرآن كأجر قارئه. إن بعض الناس قد يسهل عليه صلاة ولكن يشق عليه فعل بعض المندوبات فيها. ولذلك فالمسلم مأمور بالاصطبار لفعل الصلاة وعلى سننها والخشوع فيها والإطالة، إن صلى وحده أو صلى مع إمام فأطال عليه فمأمور بالاصطبار، وأن يحث نفسه وأن يصبر نفسه وأهله وأصحابه ومن يعلم ممن يحبه ويستمع لقوله. ثم ختم الله عز وجل هذه الآية بقوله: لا نسألك رزقا نحن نرزقك والعاقبة للتقوى. هذه فيها دلالة أخذها أهل العلم تسمى دلالة الاقتران. فلما قرن الله عز وجل بين الصلاة وبين الرزق دل على أن ملازمة الصلاة سبب للرزق. وقد جاء عن بعض السلف وهو بكر بن عبد الله المزني أنه كان إذا جاء لأهله خصاصة أي حاجة وشدة وأرادوا أن يتحقق لهم أمر من الأمور أمرهم بالصلاة، لأجل هذه الآية: وأمر أهلك بالصلاة واصطبر عليها لا نسألك رزقا نحن نرزقك والعاقبة للتقوى. ونقل أبو حفص العكبري ونقله عنه ابن القيم أن هذا الأثر روي نحوه عن حذيفة بن اليمان رضي الله عنه. فقد جاء أن حذيفة بن اليمان كان إذا اشتكى له امرؤ حاجة أو رغب أن يتحقق له شيء من الأمور أمره بأن يفزع إلى الصلاة وقال له: أعني على نفسك بكثرة السجود. فالمقصود من هذا أيها الموفق أن كثرة السجود وكثرة الصلاة لله عز وجل والقنوت فيها سبب لفتح رزق الدنيا والآخرة. أما رزق الآخرة فحديث المعروف لما جاء بعض أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم وسأله أن يصاحبه في الجنة قال له النبي صلى الله عليه وسلم: فأعني على نفسك بكثرة السجود. وأما رزق الدنيا فقد نقلت لك بعض هذه الآثار. وأما التجارب فيها فكثيرة عند الأوائل والأواخر، فكم من امرئ ضاقت به الدنيا وضاقت به الدنيا بما رحبت، وأصبحت الدنيا في عينه أضيق من شق الإبرة. فلما فزع إلى صلاة يدعو الله عز وجل يتلو كلامه، ثم في سجوده يناجي ربه ويناديه ويدعوه ويرجوه، يبث إليه همومه ويطرح إليه سبحانه وتعالى ما في قلبه فينزل به ركابه. كم من امرئ لما ضاقت به الدنيا لجأ إلى الصلاة ففتح الله عز وجل عليه ما أغلق ورزقه من حيث لا يحتسب. ولكن بعض الناس يستبطئ الرزق وهذا من ضعف إيمانه، وبعض الناس يدعو الله عز وجل ولا يعلم ما الخيرة، فقد تكون الخيرة في ألا يستجاب دعاؤه. فإن بعض الدعاء إذا استجيب قد يكون فيه ضرر على العبد ولا يعلم. فكمال الإيمان أن تلتجئ إلى الله عز وجل وتدعوه، وأفضل الدعاء ما كان في السجود، أفضل الدعاء ما كان في السجود وأنت في صلاة. فإذا دعوت الله عز وجل ثم ختمت هذا الدعاء بتفويض القلب له سبحانه وتعالى أن يختار لك الأصلح في أمرك، في أمر دنياك، في أمر بيع وشراء، في أمر زواج وعدمه، في أي أمر من أمورك، وقد ألححت إليه سبحانه وتعالى وبذلت الوسائل في إجابة الدعاء، فثق بأن الله عز وجل سيكتب لك الخيار. أقل الأحوال أن تعطى ما سألت، وأعظمه أن يعطيك الله عز وجل خيرا مما سألت، وربما حرمت ما سألت.